ايوا الاخوان من عين المكان جينا لواحد البلاصة يا سلام، وطبيعه الحال معنا الهاشمي. السلام عليكم اخوان، كما كتشوفوا معنا اليوم جينا لواحد القنت هنا اللي زوين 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 تبارك الله، والبحر زوين، ومع كما كتشوفوا معنا الدراري جبنا معنا الجو ماشي صيفي دابا، الجو ديال الموفيطه. جينا نخيموا في واحد البلايصه زوينة، نباتوا هنا وندوزوا هاد الليلة هنا فين ان شاء الله. كملوا معنا الفيديو. ها انتوما الماطر تانستالو هنا، غيقادوا la tente هنايا قصيبه لهيه، او هذا البحر. غتعيشوا معنا الاجواء ديال هاد الليلة ان شاء الله كيفاش غدوز هاد البلاصة يا سلام. شنو شي ضرك الجوع من دروك صاحبي؟ عارف كيف نقول لكم، اي حاجة جبتها هنا تاكلها، واخا تجيب معاك صندالتك تاكل. لا لا لا. صراحة شي يا صاحبي. هما من حقهم. تبارك الله على مواج كاينين هنايا، هاد الجو يا سلام. شوف شوف شوف، اسمع اسمع، تبارك الله يعطيك الهوي. انت غتقبل. خوت البيض جنا بغينا نفطروا به تهرس. الجميع بقى تجيب معاه البيض. مشى. لا شوف انا جات شي حاجة نكاشها. شوف مهدي داير لنا دير الشمعة في القرعة، قرعة جات صغيرة راه قرعة وكل شيء. سير سير نغسلوه. الجو ناضي هنا يا الشيخ. طير على ما كتسمع على ما كيتكلم. ها نتوما الطريقة كيفاش غيقاد المهدي الشمعة، ما طفى ما والو، شقا في البرد. ها نشوف دار شوية ديال الرمل لتحت ودار فيها الماء. ها نشوف تبت الشمعة، ها هو غيشعل البريكه، غادي ما يطرى ليه والو المهدي ياك. والو خويا يا خويا لامبا. والله حتى لامبا. ونجينا. انا قلت شي ناضي المهدي. ايش كاطر شعيب حطها. شوف مع المغرب مع المهدي اي حاجة قادها لك سالي. المهدي يا سلام. وي هذا غنديرو كامل. نديرو كامل. وغدا باش نتغداو. الصباح راه يصبح خانز اصاحبي، شنو غادي نديرو؟ خليه معاهم وجبد شي طرف. وشي طرف خلينا نتغداو به غدا. من غيطيح غيتكال. غادي اصلا غنشد لكم الحوت غدا نتغداو به، هذا كلشي. oui بزاف أصاحبي. وبزاف هادشي صح. تبارك الله. خير. تبارك طريف الله. هادو البيب الجزار صدعتو قبيلة، سول المهدي لا ما ديرش من هذيك ريال كثرتي لنا الهضرة. ريال الملح الاخر الملح. انا الجلسة رومانسية عند هشام وهشام كاين قيس الزغب من هشام انا عارف وانا بركت حطيت لي كلشي هذاك. هشام بغينا الزغب تما شي شميعه نشعلو فيها. باقا شي معانا، هي باقا وحده. هي راه كا غدير الشمع كا. راه باقا وحده. خلي هذيك الباقي اللي طويل. هذاك العود اللي حطها راه كامل ما داير والو. صح. او او. هذا كيخبطنا حنا هذا. انا على هشام، انا على البرسوي. وي الطاجين شتو صافي عمر، الخضرة اللي باقا شنو نديرو ليها؟ غنضربوه حتى تخرج معاه الخضرة. والمهد جبنا داكشي بزاف اصاحبي. حيتان وبيبي والحم وكبده وكلشي. وإذا شعلت فيهم العافية الله. هنا تحرقات، تحرقات هادي الماء، خبيزة تحرقات وصحيح. وي الخبز تحرق، الخبز تحرق. وي الخبز الدار فين راه سخن. او سي هشام، او سي هشام، تبقى ناس حتى الناس راه طيبت الفطور تقعد اصاحبي تفطر. نوض وليدي الله يرضي. شو كي تجبد يلا. الفطور. وياس نوض اصاحبي، نوض نوض نوض. شو الاجواء ديال الصباح؟ شوية حرقيش كبير. خير. شميسة شميسة. هاكا هشام في الدقيقة. هادي قصة. هادي لا. الله يعطيك الصحة. صراحة أحسن فطور هي تكون بحال ما كتنوض تصب على الجو هذا، شي حاجة ديال الله، الطبيعة ديال الله. مقايلة زويتينات. اللهم بارك على أمواج وأجواء كي دايرة. سبحان الله العظيم. الله.